واحد البدوي جاي يبيع شي دجيجات في فاس، وهما يشدوا البوليسيه من الاستعمار. قال لي فين غادي بهاد الدجاج؟ قال له نبيعو. قال له شكون كتعطيهم ياكلوا؟ قال له كياكلوا في الزباله. قال له اذا انت كتاكل الناس السم وكتقول بغيتي تبيعوا باش تمرضهم. يلا الحد والحد. خرج ما لقى ما يدير، عاود جايب دجيجات اخرين. شدوه قالوا ليه فين غادي بهاد الدجاج؟ قالوا له نبيعو. قالوا شكون كتعطيهم؟ قالوا كنعطيهم الزرع. قالوا الناس كيموتوا بالجوع وانت كتعطي الزرع للدجاج. يلا الحبس. مشى داكشي اللي كتكتب في الحبس وخرج. ملي خرج عاوتاني ما لقى ما يدير، جاب دجيجات للسوق وما شدوش البوليس. قال لي فين غادي بهاد الدجاج؟ قال لي غنديهم نبيعو. قال لي اش كتعطيهم؟ قال لي كنعطيهم الفلوس كتبداو.